معدة. أبطل كل عين نظرت، اللهم أبطل كل عين نظرت وتأملت وتصورت وتخيلت واشتهت تمنت حسدت حقدت أمرضت عطلت أهلكت. اللهم أبطل كل عين، كل عين نظرت وتأملت وتصورت وركزت وتخيلت واشتهت وتمنت وحسدت حسدا حقدت حقدا تمنت شرا أمرضت عطلت أهلكت. بسم الله العظيم الأعظم تحرق العيون، تحرق كل عين أصابت الوجه وجماله ونوره، تخرج كل عين وتحرق كل عين على بياض الوجه، تحرق كل عين على الشعر وطوله وغزارته وكثافته ولمعانه ونعومته وهياته، تحرق كل عين على الأسنان على الأسنان وبياض الأسنان وتقويم الأسنان.